السلام عليكم. سلام خويا توفيق. خويا رفيق بغبرتي. احنا خويا توفيق راك عارف. كاين شي جديد اخويا؟ خويا الزين راه كنجيبو الجديد. شحال اخويا باقي راس العام اخويا؟ واش نقول باقي شي 10 ايام وقيلا خويا توفيق. ايوا خويا شوف راه ما بقى والو باش تعرف. ولكن راه حنا موجدين اليوم الجديد اخويا توفيق. راه عندنا هاد les packs اخويا توفيق ديال واحد les packs ديال كيكو، هذا خاص بالدراري. تبارك الله. هادشي بالكحل ديال كيكو اخويا توفيق، اللون الاسمر اللهم بارك اخويا توفيق. هاد كيكو اخويا عندنا فيها بودر. انا خويا توفيق les poudres شي حاجة خطيرة اللهم بارك. هو بودر اخويا توفيق، وهي éponge ديالو، هي مراية ديالو اخويا توفيق. عندنا هاد les poudres. اييه اخويا ديال كيكو اخويا توفيق اللي راه ما كايناش عند كلشي اخويا توفيق، كتكون عند السبوع هاد les marques ديال خويا ديال كيكو. انا خويا توفيق les fonds ديالك عندنا fond de teint. عندنا شوية غير هاد اللون. تبارك الله خطير هادشي عندكم اخويا. عندنا هاد gloss اخويا توفيق، الماكياج اخويا بحر. انا خويا عندنا هاد gloss حتى هو كذلك اخويا توفيق، gloss كيكو. عندنا هاد تبارك الله. عندنا خويا هاد اللون transparent، اللي بغى ال transparent راه كاين. هذا ما فيهش اللون، ما فيهش اللون اخويا. هذا راه عندنا في اللوين اخويا توفيق، ها هو الكماله ديالو الشيخ اخويا توفيق. تبارك الله اخويا. لا شوف راه عارفك اخويا. هاك اخويا عندنا هاد les mascaras معول ليهم اخويا تبارك الله. هادشي les mascaras شي حاجة اللهم بارك اخويا توفيق. شوف les pinceaux ديالك كي دايرة، شي حاجة ناضيه. وبالنسبة للناس اللي كتبغي شي حاجة ما كدير ما والو، ها هي les mascaras ديالكم. عندنا هاد gloss transparent اخويا وجاكو جاكا جوج في واحد، جوج في واحد. أيوة. محبوب الجماهير، الثمن مناسب اخويا توفيق. عندنا anti-cernes اخويا الزين ديال كيكو حتى هو كذلك، ها هو بالنسبة للناس اللي عندها les cernes، ها هو ال anti-cernes ديالكم. عندنا اخويا توفيق هاد القلم اللهم بارك اخويا، القلم ضد الماء اخويا توفيق. القلم خيالي، شي حاجة ما كتبغيش القلم ما كيدير ما والو. ها هو اخويا توفيق القلم ديالكم وكيدوز كيجري ورطب بحال الشمع كحل كحل وكيتسنجر اخويا توفيق. وبالنسبة للناس اللي عندهم عينهم كتحرقهم يعني العين حساسة ولا شي حاجة، القلم ديالهم اخويا هذا هو ديالهم، ما كيمشي ما كيجي، راه كيتباع في ما مشيتي كتلقى في المكازات الكبار. وها هو اخويا توفيق عندنا حنا بثمن مناسب. عندنا هاد les packs هادو، عندنا اخويا توفيق هاد الشيء هذا عاوتاني. بالنسبة للناس اللي بغات تجمع لهم هاد les packs نجمعوهم بهاد الطريقة هادي اخويا توفيق، نديرو بهاد الطريقة هادي. ها هما اخويا توفيق. ولكن اخويا راه pack عالمي، pack عالمي اخويا توفيق، واحتمال اللي خيالي اخويا توفيق بهاد الطريقة هادي. ونديرو شوية الفرشي. تبارك الله تبارك الله. هادشي عامر اخويا. ولكن اخويا هادشي بشحال اخويا؟ الله يعاونك حيد اخويا، الله يعاونك حيد. الثمن شحال غنديروا له؟ شحال اخويا؟ 249 درهم اخويا توفيق. 249 درهم. 249 درهم. شحال؟ وانا اخويا عارف البودر داير 100 درهم. اخويا عندنا بودر، اييه، عندنا fond، اييه، عندنا قلم تبارك الله. هادشي عندنا gloss جوج لوان. انا خويا جوج لوان. عندك عكر ما عندك شي عكر. انا خويا عندنا هاد ال gloss هذا تبارك الله. القلم اخويا اللي زيد اخويا مازال الخير تما. waterproof. عندنا anti-cernes اخويا توفيق كيكو تا هو. كيكو اخويا توفيق. الثمن راه ما كاينش الثمن والله ما كاين الثمن هذا، كاين عند الشمال خويا. شفنا كيكو تجري علينا. اخويا شنو نقول لك، الثمن خيالي، غير اللي ما بغاش يتهلا في راسو صافي. الثمن راه ما كاينش نهائي، واللي بغى شي حاجة راه نتصاوبوا معاه. وراه كاينه quantité، ما كاينش هاد ال quantité. بالنسبة لل gloss هو عندنا في ال quantité تبارك الله. بالنسبة اي حاجة عندك فيها ال double تبارك الله. ها هي خويا شوف عندنا في اللوينات ديالها. شوف هذا بالنسبة لل gloss، الدريات اللي ما بغاش يتقداو صافي. بالنسبة لل gloss ها هو اللوينات ديالو خويا. شوف اللوينات ديال ال gloss. دابا الناس اللي كتشوف هذا ال pack هذا، الا بغيتي تعزلوا شي gloss من هاد الكلوسات راكم كتعزلوا. هاك بالنسبة للقلم راه عندنا الكرتون اخويا شوف حتى هو راه موجود تبارك الله. شوف هادشي هذا راه تبارك الله عند خويا راه anti-cernes راه كاين حتى هو موجود اخويا شوف. هادشي عندك قوة تبارك الله. الناس عزلوا اللي بغات، واللي بغى شي حاجة مرحبا بها اخويا الزين. وديما جديد عندك الشمالي رفيق. خويا رفيق المركب التجاري. مرحبا بكم.